السلام عليكم. خير بداية هي الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. سنة 2022 في لبنان، أم وبناتها التلاتة بيتقتلوا وبيتم دفنهم جوه المغارة اللي قدامنا في الصورة دي، في جريمة هي الأغرب والأبشع في تاريخ لبنان. أهلا بيكم في قناة نبتدي الحكاية مع علي فتحي، ويلا بينا نصلي على النبي ونبتدي الحكاية. في مدينة الأنصار في لبنان، الراجل اللي قدامنا في الصورة ده واللي اسمه زكريا صفاوي كان متجوز من واحدة اسمها بسمة عباس، وأنجبوا 3 بنات تبارك الخلاق: ريما 22 سنة، وتلا 20 سنة، ومنال 16 سنة. وال3 بنات ما شاء الله الكل كان بيحلف بأدبهم وبأخلاقهم. الحياة في البيت كانت مستقرة ماديا وعاطفيا، ونقدر نقول إنها حياة مثالية، لحد ما بدأت تحصل مشاكل بين زكريا ومراته بسمة، وفضلت الخلافات دي تزيد لحد ما لقوا إن الطلاق هو أنسب حل ليهم. وسنة 2021 زكريا وبسمة اتطلقوا فعلا. البنات طبعا وقتها زعلوا جدا وكانوا خايفين وقلقانين، لكن الأب وعدهم إن كل حاجة هتفضل زي ما هي وطمنهم، وده فعلا اللي حصل. زكريا وبسمة بعد الانفصال فضلت علاقتهم مع بعض كويسة جدا، وده خلى حياة البنات هما كمان تبقى مستقرة. وكان الأب عارف كل حاجة عن بناته وكأنه عايش معاهم بالظبط. والأم هي كمان ما كانتش بتخبي عنه أي حاجة، زي إن البنت الوسطانية اللي اسمها تلا كانت بتحب ولد اسمه حسين فياض، وكان عايز يجي يخطبها. ولما حكت لأبوها عنه، الأب وافق، لأن الولد من عيلة كويسة ومحترمة، بس كان شرطه الوحيد إن ممنوع تلا وحسين يخرجوا مع بعض إلا ومعاهم حد من أفراد العيلة. وده بيوضح قد إيه هم عيلة محترمة وجميلة. لكن للأسف إن كل ده ما استمرش كتير، لأن في يوم 2 مارس سنة 2022 الأب في اليوم ده كان خارج مع بناته التلاتة، وبعد ما روحهم البيت ومشى حاول بعدها يتواصل معاهم، لكن اتفاجئ لما ملقاش حد فيهم بيرد. حاول بعدها يتواصل مع طليقته بسمة، لكن لقاها هي كمان ما بتردش عليه، وطبعا حاجة تقلق أي أب على بناته. لسه موصلهم البيت ومحدش فيهم بيرد، ولا حتى أمهم. بس بعدها على طول افتكر إن بنته تلا قالت له إنها خارجة مع حسين هي وإخواتها وأمها علشان عازمهم على الغدا. ولما اتصل على حسين اتفاجئ لما قال له إنه ما شافهمش خالص النهاردة. وساعتها الأب خلاص القلق جواه بدأ يزيد، واتصل بكل معارفهم وقرايبهم، لكن كلهم أجمعوا إن محدش شافهم ولا يعرفوا عنهم أي حاجة. وتقريبا كده ال3 بنات وأمهم فص ملح وداب. وبعد ما فشلت كل محاولات الأب إنه يلاقيهم، تاني يوم على طول واللي هو 3 مارس سنة 2022 الأب أخيرا راح وبلغ الشرطة. بس للأسف إن الشرطة ما اتحركتش على طول، وخصوصا لما عرفوا إن الأب والأم منفصلين، لأن في المواقف اللي زي دي الأم غالبا بتاخد البنات وتهرب، زي حال معظم المنفصلين. لكن زي ما قلنا إن علاقة زكريا وبسمة كانت غير كده خالص، وده اللي حاول الأب يفهمه للشرطة، لكن كان واضح كده إنهم مش مهتمين أوي بالقضية. وطبعا نتيجة التقصير ده الأب اتعصب جدا، وراح لبيت بسمة وكسر الباب علشان يشوف أي حاجة أو أي دليل يقدر يوصله لمكانهم. وهنا الشرطة بعد ما عرفت بالكلام ده راحوا هم كمان لبيت بسمة، لكن لما دخلوا ما لقوش أي آثار لاقتحام البيت، بخلاف باب الشقة اللي كسره الأب. ولقوا كمان جوازات السفر والفلوس موجودين في مكانهم، وده بيأكد إن الأم ما أخدتش بناتها وهربت زي ما كانوا فاكرين. وبعد اللي حصل ده الشرطة أخيرا قررت إنها تستدعي حسين علشان تستجوبه. وساعتها قال لهم إنه كان فعلا المفروض يقابلهم في اليوم ده، بس قبل ما يتحرك تلا كلمته ولغت الميعاد، وما يعرفش عنهم أي حاجة من وقتها. وهنا الشرطة لقت نفسها قدام حيطة سد، وخصوصا إن القضية اتحولت لقضية رأي عام. وللأسف طلع كلام كتير قوي عن الأم وبناتها، وكان كله إشاعات سيئة جدا، زي إن الأب كان على خلاف مع حد وخطف البنات علشان ينتقم منه. لكن الإشاعة الأصعب كانت عن شرف البنات وأمهم، وإنهم كانوا رايحين في اليوم ده علشان يقابلوا رجالة. وطلع الأب وقرايب الأم ونفوا كل الكلام ده، لكن الناس فضلوا مركزين مع الإشاعة ومصدقينها أكتر من القضية نفسها. أما الأب فكان كل تركيزه مع القضية، وبقى يعمل اللي المفروض الشرطة تعمله: يروح يتكلم مع الجيران علشان لو حد منهم شاف حاجة أو يعرف حاجة.
وكلهم أجمعوا إنهم شافوا تلا وإخواتها وأمها وهم بيركبوا العربية في اليوم ده مع حسين. وطبعا الأب بعد ما سمع الكلام ده جرى على الشرطة وبلغهم، لأن حسين قال قبل كده إن تلا كلمته ولغت الميعاد، وإن أكيد هو اللي ورا اختفائهم. لكن الشرطة برضه بكل برود استدعوا حسين وسألوه: أنت شفت البنات وأمهم في اليوم ده وركبوا معاك العربية؟ قال لهم لأ. قالوا له طيب تمام شكرا، وبس كده. انتم متخيلين؟ هو ده كل التحقيق. لكن بعد كام يوم حسين جات له رسالة على تليفونه ومكتوب فيها: البنات عندي وعايز فدية 5000 دولار علشان أرجعهم. وعلى طول حسين بيجري على الأب وبلغه بالرسالة، وحرفيا الدنيا اتقلبت، وادوا لحسين ال5000 دولار علشان يروح يقابل اللي بعت له الرسالة. وفي بيت زكريا اتجمع أهل حسين وأهل بسمة وهم مستنيين حسين يرجع ومعاه البنات وأمهم. لكن بعد شوية أهل حسين جات لهم مكالمة من رقم غريب، ولما ردوا لقوه حسين وبيقول لهم إن عصابة طلعت عليه وهو في الطريق وأخدوا منه تليفونه والفلوس وكل حاجة. وعلى طول زكريا بيروح وبيبلغ الشرطة باللي حصل. بس المفاجأة هنا إن الشرطة وأخيرا بدأت تشغل مخها وحسوا إن في حاجة غلط بتحصل. لأن اشمعنى النهاردة بالذات عصابة تطلع على حسين؟ وكمان اشمعنى اللي بعت الرسالة اختاروا هو مش الأب علشان يطلب الفدية؟ وده خلى الشرطة تطلب أرقام البنات من الأب، وبدأوا يعملوا كشف عن آخر مكان التليفونات كانت شغالة فيه، والمكان ده طلع في مدينة صيدا. بس المفاجأة الأكبر إن اللي كان موبايله موجود في نفس المنطقة وفي نفس اليوم بالظبط كده هو حسين. الشرطة بعد كلام حسين عن العصابة اللي طلعت عليه وموضوع إنه كان في نفس المنطقة وفي نفس الوقت خلى الشرطة تقبض عليه ويحققوا معاه. والمرة دي التحقيقات كانت غير كل مرة. في البداية حسين كان بينكر إنه له علاقة بأي حاجة لغاية ما الشرطة عرفته بموضوع التليفون، وهنا حسين لقى إن مفيش مفر واعترف أخيرا بكل حاجة. حسين حكى في اعترافاته إن فعلا البنات وأمهم كانوا معاه في اليوم ده، بس بدل ما يروحوا للمطعم قال لهم إنه محتاج يعدي على أرض عمه علشان يحاسب واحد شغال هناك. وساعتها البنات وأمهم وافقوا وراحوا معاه. وأول ما وصلوا للأرض حسين وقف اتكلم مع واحد هناك، وبعد كده عرض عليهم يتفرجوا معاه على المغارة علشان بيفكر إنه يحولها لمطعم. فراحوا معاه بحسن نية هو والعامل اللي معاه. وبمجرد ما دخلوا جوه المغارة حسين ضرب عليهم نار ببندقية صيد. حاولوا يهربوا ينقذوا نفسهم لكن للأسف ما قدروش، وحسين فضل يضرب عليهم نار لحد ما اتأكد إنهم ماتوا. وبعد كده خدوا الأربع جثث ودفنوهم في 4 حفر. وبعد ما دفنوهم صب عليهم أسمنت علشان ريحة الجثث ما تطلعش. وبعدها كسر تليفوناتهم وغير لبسه واستحمى علشان الدم، ورجع تاني ولا كأنه عمل أي حاجة. الشرطة لما سألت حسين عن السبب اللي خلاه يعمل كده قال لهم إنه كان قبلها متخانق مع تلا وكانت هتسيبه لإنها شايفاه لعبي ومش بيتحمل المسؤولية، والعزومة من الأول كان الغرض منها الصلح. لكن بدل ما يتصالحوا قرر إنه يتخلص منها هي وإخواتها وأمها بعد ما اتفق مع العامل اللي كان معاه ورتبوا كل حاجة مع بعض. وعلى طول الشرطة بعدها بتتحرك لمكان المغارة اللي كان في طريق مقطوع ومهجور ومنظرها من بره مرعب جدا. وبعد مجهودات كبيرة من الشرطة قدروا في النهاية إنهم يخرجوا الأربع جثث وحولوهم للطب الشرعي. وبعدها بدأوا يدوروا على المتهم التاني اللي كان مع حسين واللي اسمه حسن الغناسي سوري الجنسية، وفعلا قدروا يقبضوا عليه. وبعدها ظهر تقرير الطب الشرعي اللي أكد إن البنات ماتوا نتيجة الرصاص وإن ما حصل لهمش أي حاجة غير كده. وأخد زكريا مراته وبناته التلاتة أخيرا في عربية الإسعاف علشان يدفنهم. وعايز أقول لكم إن الأب ولحد آخر لحظة قبل اعترافات حسين كان فاكر إنهم مخطوفين، وكان واقف منهار مش مصدق اللي حصل لهم. ده غير حالة الغضب اللي كانت عند كل الناس، لدرجة إن أهل حسين قالوا إنهم متبريين منه وإنه لازم يتعدم على اللي عمله ده وفي مكان عام علشان يكون عبرة لأمثاله. حسين والمتهم التاني اللي كانوا معاه محاكمتهم ما كانتش سهلة، وفضلت القضية تتأجل أكتر من مرة. وفي شهر مايو محامي حسين طلب من القاضي إنه يتعرض على طبيب نفسي، وساعتها القاضي أجل القضية ل3 شهور كمان. وده عمل حالة غضب كبيرة عند كل الناس، ودخل الأب بعدها في حالة انهيار عصبي ووقع من طوله على الأرض. وانهارت العيلة كلها في المحكمة. وساعتها القاضي أمر بحبس الأب وعيلة الأم لمدة يوم علشان اعتراضاتهم في ساحة المحكمة. أما حسين فبعد ما اتعرض على الطبيب النفسي لقى إنه سليم تماما،
وفي كامل قواه العقلية وفي منتهى الذكاء. وعلشان كده أخيرا في يوم 16 نوفمبر سنة 2023 اتحكم على حسين وحسن بالإعدام وتعويض مليون دولار لعيلة الضحايا. وطبعا ولا مال الدنيا كله هيقدر يعوض الأب عن بناته اللي راحوا. ربنا يرحمهم ويحفظكم جميعا. وفي النهاية يا رب تكون الحكاية عجبتكم، وأشوفكم على خير في حكاية جديدة في حفظ الله ورعايته.